إذا سادة الكرام الآن طائرة أخرى، نموذج مختلف بعد طائرة الأنتينوف 158. سنشهد الآن إقلاع طائرة مقاتلة، هي طائرة القوات الجوية الباكستانية، طائرة JF-17 ثندر. هي طائرة من إنتاج باكستاني. هذه الطائرة سادة الكرام كما ذكرت هي من إنتاج باكستاني، ولكن هذه ليست طائرة تدريب وليست طائرة قتال خفيف، بل بالعكس هذه طائرة مقاتلة، تعتبر من الطائرات القادمة للجيل الرابع من الطائرات. هي مثل ما ذكر أخوي وزميلي كابتن جو، هي مقاتلة متقدمة، نتاج تعاون صيني باكستاني. طبعا الباكستانيين سادة الكرام يشتركون مع الصينيين في الكثير من المشاريع، من ضمنها مشروع طائرة JF-17. تصنع باكستان تقريبا 85% من بدن هذه الطائرة، الذي يجمع لاحقا في باكستان مع القطع التي تجلب من الصين في مدينة كامبرا قرب العاصمة إسلام آباد. شاركت هذه الطائرة في العديد من التمارين الجوية، في مهام الجو والجو أرض وجو سطح، وأيضا تستطيع الطائرة حمل مجموعة كبيرة من الأسلحة والمعدات العسكرية. You can see the aircraft as it's punching up into the sky. Maximum service ceiling is 6,700 meters. It has a maximum speed of 1.6 Mach, which is very decent, and a very good G loading, +8 and -3 as well. Ferry range, if you want to take it cross country with some drop tanks, is about 3,000 kilometers. So a very good payload and a very good range on this aircraft. It's got advanced aerodynamics. It's got what's called a bump intake at the front, which slows down the air as it's going into the engine. It has a full span aerodynamic leading edge flaps, which is unusual for this shape of aircraft. So like you'll see in the Eurofighter and Rafale, it's actually flaps on the leading edge. That provides excellent performance in the flight envelope. إذا طائرة متقدمة سادة الكرام، تحوي أنظمة متقدمة، منها نظام الطيران بالسلك، فيها 3 شاشات رقمية، فيها هيد اب ديسبلاي، فيها هوتاس. طبعا هوتاس هذا النظام اللي يقلل جهد الطيار، كل ما على الطيار أو كل ما يريده الطيار موجود في يديه، في إيده اليسار وإيده اليمين. هذا الهوتاس يعني كل لا يقوم بتحريك يديه لأزرار، كل شيء موجود عنده في يديه الثنتين. أيضا هذه الطائرة سهلة وبسيطة التعلم، يعني قد لا تصدقون ذلك، ولكن الباكستانيين إلى الآن لم ينتجوا الطراز المكون من مقعدين للتدريب. يعتمدون في التدريب على التدريب الأرضي الجراوند سكول والسيميليتر، وبعدين على طول يطير سولو الطيار على هذه الطائرة المميزة جدا. So they don't have really the dual seat yet, Joe. No, the rumor is that they don't actually want one, especially the Pakistani Air Force, because they said that it's such a pleasure to fly. It's very, very easy. Once the pilot's gone through his ab initio training, he should find it no problem. So I'm sure they've got like a mock-up in a simulator to tell them where the switches are. But basically, any pilot worth his salt should be able to get into that aircraft and fly it easily. ليس ذلك فحسب سادة الكرام، القوات الجوية الباكستانية التي تصنع هذه الطائرة كأول قوات جوية، أو يمكن القوات الجوية الوحيدة في العالم اللي تصنع طائرات بروحها. هذه الدولة تصنع من هذه الطائرة الكثير الآن. تستعد باكستان لاستقبال 250 طائرة من هذا الطراز، ويحل محل الأسراب القديمة الموجودة في باكستان. تم استلام 50 طائرة أو 42 طائرة في مجمل صفقة أو ديل مبدئي أو بلوك أول لشراء عدد 50 طائرة من هذا الطراز، أو صناعة 50 طائرة من هذا الطراز، ومن ثم سيتم استكمال العدد ل 250 طائرة من هذا الطراز لتحل محل أغلب الأسراب القديمة. The aircraft is equipped with a full glass cockpit. You've got multi-mode pulse Doppler radar on board. You've got a smart HUD head-up display. You've got 3 MFDs, multifunctional displays, color displays there, and HOTAS, so hands-on throttle and stick. And you can see the fly-by-wire system working there as it comes around the corner. Also, you've got a good look to see at that leading edge flaps as it comes into the turn. Gives it really good maneuverability at low speeds. ليس ذلك فحسب، هذه الطائرة سادة الكرام أيضا مزودة، بالرغم طبعا من أنها طائرة صينية باكستانية، هي مزودة بمقعد قاذف من نوع مارتن بيكر. It has a Martin Baker seat. Yeah.
And Martin Baker, of course, the world's manufacturer of ejection seats. I'm pleased to say I've never actually used their product, and I hope never to. But when it comes to it, they have what's called a 0-0 seat on that. That means basically he'd be on the ground and it will eject him safely to a height before the parachute on the seat deploys. نعم سادة الكرام، طبعا مارتن بيكر طبعا في ماركات وايد لكراسي القذف. افضل هذه الماركات هي ماركة مارتن بيكر بالذات 16. هذا الكرسي القاذف الذي يقذف الطيار خارج الطائرة في اجزاء بسيطة من الثانية، ويستطيع ان يقذف بالطيار حتى لو كان الطيار هذا على الارض والطائرة على سطح الارض. ما زال الطيار او سيعاود الطيار القذف والخروج من الطائرة وتفتح المظلة بكل امان للهبوط حتى لو كان على سطح الارض. يعني ما تحتاج الى ارتفاع عالي. Well, we can see there as it powered up with that Audi 93 engine up into the wild blue yonder, 10,000 feet, and maximum thrust there, I'm sure, was poking out the back over 8,000 kilograms. So that was the Pakistani Air Force JF-17 Thunder.